البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نهار جديد وفيديو جديد. نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم الغزالات ديالي، نهار جديد اليوم. عرفتي صيفط ولدي للمدرسة ورجعت نعست. عرفتوا البنات ما غيرجعش في العشيه، صافي رجعت نعست، حيت البنات ما نعستش البارح حتى ل5. وما كنبقى البنات مونطيت الفيديو اللي لحت لكم قبل من هذا، مونطيتو صافي البنات، وبقيت كنتسنى حتى تامبورطا اليوتيوب وداكشي. مع بعض المرات كيرجعوا ليا الا كانت شي حاجة بحال هكا. صافي البنات هلي نعست، وماني فقت اليوم مع 7. صافي صيفط اسلام ورجعت نعست ثاني. اسلام كيدخل مع 8:30. اليوم بدلوا لهم توقيت البنات بعدا، الحمد لله داروا لهم غير نص نهار يقراو غير حتى الوحدة، وفي العشية عندهم خاوي، حتى البنات المدرسة بعيدة عليا بزاف بزاف، وداك الفترة ما بين 12 و 2، 12:30 و 2:30 فاش غيخرجوا يعاود رجع، ما كنلقاش البنات اللي يجيبوا ليا، كنلقاش اللي يجيب اسلام المدرسة. بابا بعد مرات كيكون خدام خاصو يضطر يجيبوا البنات، والدوام ماشي زعما غير نهار ولا سيمانه ولا شنو، العام كامل. المهم الغزالات ديالي، خليكم مع الفيديو. اليوم غندير شريكات ديال السرديل. صافي البنات، هنا قاديت زعلوك، تسنى ما تدوش على روينات البوطه، بصح حتى البارح في الليل وتانا ترونات ليا. المهم الغزالات ديالي، حتى انا كنغسل الماعن بالليل، صافي كنمسحها في الليل وكنمسح ال potager وداكشي كنخليه نقي، صافي باش الغد ليه نوض غير الغدا والفطور. المهم الغزالات ديالي، هنا درت الدنجال، درت واحد حبه مطيشه، درت تومه، درت التحميره، الخرقوم، سكنجبير، البزار ها هو، شوية الكمون، شوية الملحة والربيع. ودرت البنات نص كاس ديال الماء، ها هو نص كاس ديال الماء، ودرت الزيت، ها هو تيبان لكم الزيت البنات شو، ودرت الزيت حتى نسيتو ما قلت لكمش. المهم الغزالات ديالي، غادا نشعل على هاد الكوكوط، غنسد عليها ونشعل عليها البوطه ونخليه يطيب البنات واحد ربع ساعة ونطفي عليه. المهم البنات زعلوك ها هو تيطيب. هنا البنات درت شوية الباربا وخيزو السلق باش ندير العصير، وهذا الفريت ها هو غادا نقليه دابا. نقيت البطاطا وغسلتها مزيان، غادا نقية دابا. وصافي الغزالات ديالي، هذا الاتاي ديالي ولا باقي غير نشرب. المهم الغزالات ديالي، الزعلوكه وطاب، واخا كان تحرق ليا شوية البنات نسيتو. ها انتو شفتو طاب الغزالات، شتو راه بوحدو البنات كيدير كيتعسل بحال هكا، ما بركت عليه لا بمعلقه لا حتى شي حاجة، ها حركتو صافي ولا بحال هكا. صافي الغزالات، شوفوا شو هنايا البنات قليت الفريت. دابا غادي ندوز ان شاء الله نقاد شرموله ديال هذا ديال السرديل. البنات السرديل هو جبتو مع الصباح قبل ما يمشي اسلام المدرسة باش يديكونجولا، دابا مديكونجلي ديالي. بالنسبة للشرموله درت الربيع، الثومه، هذه التحميره ولا بابريكا، وهذا السكنجبير، الخرقوم، شوية الملحة، الكمون، هذه la sauce ديال الحار، الصلصه ديال الصلصه حارة، وشوية ديال البزار. غادي نخففوا البنات بشوية ديال الماء، حيت الا درت الزيت ما غتدخلش ليا الشرموله للحوت. صافي الغزالات ديالي، وغنخلط ونعمر السرديل ديالي. المهم الغزالات، هنا كنعمر السرديل، كندوزو في الفيلان، كنقليه. هنا هاد المقالي البنات عزيزه عليا، راه عندي مقالي بزاف، ولكن هنا كتعجبني هادي البنات، كتقلي زوين، كتحمر ليا كتقرمل البنات الثاني. المهم صافي الغزالات ديالي، هنا كندوز في الفيلان وكنقلي. خليكم معايا البنات نرجع معاكم. المهم البنات، هما الشركة طابو صافي، وهذا الشلاضه هي درتها بالموازاه مع الشريكات البنات، كنقلي وكنصوب الشلاضه. صافي غنحط الغدا دابا ونرجع معكم البنات. البنات ها هو غدايا ديال نهار اليوم، الشلاضه البنات، بصله ومطيشه. هذه البطاطا البنات، البطاطا راه هكا حتىش ماشي ديال القليان البنات، هذه بطاطا ديال الفريكو، كون كانت بطاطا ديال العشاء غتكون زوينة. المهم الغزالات ديالي، هذا الزعلوك غادي نضيف معاه شوية ديال الخل، بالنسبة انا كيعجبني مع الخل. صافي، وهذا العصير ديال الباربا وخيارو، الباربا وخيزو الليمون. وهذا البنات السردين هو مقلي. ايوا هذا هو غدانا، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزبر. البنات تبعوا الفيديو حتى الاخر وخليكم معايا. سلام البنات الغزالات، لاباس عليكم؟ انا رجعت معكم البنات من بعد ما تغدينا وارتاحنا. وصافي الغزالات ديالي، درت شوية ديال هادو القريشلات البلديين، دابا راه غادي نطيبهم البنات. ما شاركتش معكم حتى قبيلة درتهم خليتهم يخمروا، ودابا البنات غادي نطيبهم، خليكم معايا. الغزالات ديالي، انا كثرت فيهم الزرارع حيت كيعجبوني. صافي، وباقا الطاوه الاخرى حتى هي غادي ندهنها بالبيض، بالصفار ديال البيض. هنا البنات صفار ديال البيض مع النقيطه ديال الحليب وشوية ديال الخل، وهادو هذا الزنجلان، هذا البيض ديال البيض، هذاك الزيت البنات. وصافي الغزالات ديالي، غادي نديرهم دابا في الفران يطيبوا. رجع معاكم. المهم البنات، كما كتشوفوا، شوفوني مش كمدوش عليا، لبست البنات كتمتي، غادي خارجين معايا البنات شوية القهوه. انا نشارك معكم القراش كيفاش جا. غادي نمشيو نخرجوا، ديت معايا قهوة انا وعكوزتي وايوب، غادي خرجنا ولوستي. خليكم مع القريشلات، ها هما كي جاو، شفتوا جاو غزالين البنات. هادو واخا تحمروا شوية mais ماشي مشكل. ديك الطاوه الاخرى، شوفوا الغزالات، هانتو شفتوا كيجيو مفشفشين من الداخل، ماشي مطقزين، شتيهم البنات. صافي غادي نهزهم البنات، غنديهم، ها هي طرموسات وجدت فيهم قهوة ونخرجوا ان شاء الله. خليكم معايا. السلام البنات، انا رجعت معكم. كاين واحد البرد، غادي نمشيو دابا ان شاء الله ندورو واحد الدويره. خليكم معايا غزالات ديالي. ديت معايا manteau و foulard لا يكون البرد. كلشي مزيان، ال coussin. بابا. هنا الغزالات ديالي شادين الطريق ديال الصويريه. هنا وصلنا حدا المركب الكيماوي OCP، وصلنا حداه. كنوريكم تبارك الله الضخامة والفخامه ديال هاد المركب، تبارك الله شحال شاد، تبارك الله كبير. انا عمرني ما جيت حداه بالليل البنات، رغم انني انا كنت خدامه حداه، mais كنت كنخدمها في النهار حداه ماشي في الليل. وهنا كنوريكم محطة ديال الطاقة الحراريه، كتبان معاه بعيدة منه شويه. وصافي الغزالات ديالي، هادشي اللي كاين. كاين الموسيقى، داكشي علاش حيدت صوت الفيديو. هنا راه وصلنا للصويريه. انا البنات الصويريه واخا قريبه لينا ما عمرني جيت لها، جيت لها مرة واحدة البنات في حياتي كلها، جيت لها مرة واحده، كنت مازال ما ولدتش وليداتي. صافي جيت انا وايوب الويسي شحال هذا في النهار وعمنا فيها وداكشي، ولكن ما كانتش عجبتني مع فيها في هذوك المعيرضات حدا الماء كيضروا في رجلين. صافي ما بقيتش جيت ليها، كتعجبني الوالدية على صويريه. صافي البنات، هنا كندير لكم دويره، كنقول لكم شوفوا راه باقي، قلت لهم شوفوا عندهم الحوانات وعندهم. بدا كيضحك ايوب، قال لي واش من عمرك ما جيتي لها؟ قلت ليه كنا جينا لها مرة واحدة ما بقيناش رجعنا لها. وهاد العام البنات كنا غنجيو ليها ما كتبش الله سبحانه وتعالى. صافي قلنا ان شاء الله حتى لشي مرة اخرى نجيو ليها تاني في النهار نجيبو الدراري. قال لي ايوب هاد العام، قال لي ايوب شنو بان لك نخيمو شي يومين في صويريه؟ ولكن البنات انا مازال باقي تابعني بزاف د الحوايج، مازال لا سهل ربي سبحانه وتعالى، بغيت نبني، بغيت نكمل البني. صافي قلت لي بارك علينا من الدوران هاد العام، خلينا العام اخر ان شاء الله. هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. راكم كتعرفوا انا ما عنديش بيوتات النعاس، بغيت ندير بيوت ان شاء الله ديال ولادي وبيت ديالي ان شاء الله لا بغى ربي. وهادشي اللي كاين الغزالة ديالي. المهم هنا كندير لكم جولة ومجمع معاكم، محيده الصوت الفيديو على حسب كاين كي قلت لكم كاينه في الطوموبيل الموسيقى. صافي هادشي اللي كاين الغزالات ديالي، راكم عارفين الا خليت الموسيقى يقدر يضرب ليا الفيديو. ايوا صافي الغزالات ديالي، هنا كنوريكم اشنو كاين. كان واحد المعرض تماك، هذا هو البرج باش معروفة الصويريه وهاد التخربيق. المهم البنات مشينا درنا، مشينا للمرسى، جلسنا شربنا قهيوه. صافي نتانستالاو هنايا. المهم الغزالات فين وصلنا؟ الصويريه، الصويريه البنات زوينه، الجو بارد زوينه. امار شوف الربيع، كاينين الدراري تما بالماء. انت مع قصر البحر، ايوه قصر ديالهم. البنات حنا جايين هنا كنتساراو المرسى ديالهم. جاب الله البنات هزيت manteau يا، ها انتم هزيت manteau يا وهزيت هاد الفولار، كان يطيح لي التليفون. هزيت هاد الفولار، عرفتي كنحس بالبرد تحت من الجلدة ديال راسي. البنات سالينا شوية، جلسنا شربنا قهوة في هذيك البلايصه تماك. صافي ودابا ان شاء الله غادي نمشيو الغزالات ديالي. صافي البنات دابا غادي نمشيو ان شاء الله، خليكم معايا. المهم الغزالات ديالي هنايا كنا دايرين الموسيقى، راجعين غادي راجعين للدار. وصافي الغزالات ديالي جالسين دايرين الحاجب وكنغني انا وايوب كنغني والبنات. وصافي الغزالات ديالي كنترادو، وعكوزتي ولوسي والوليداتي اللور راه كيتفرجوا فينا. المهم الغزالات ديالي كي قلت لكم البنات واحد الكلمة قلتها قبيلة فاش وصلنا صواري، قلت لكم كنحس بالبرد تحت من الجلدة ديال راسي. كاين اللي غادي يسحبني غير كنت في الليل البنات، والله ما كنت في الليل بصح. انا البنات راه ضاربني البرد تاع النفاس في اسلام، كنت مازال ما حيدتش الخيط حيت ولدت ب césarienne، مازال ما حيدتش الخيط ديال الفتيح، زعما ولدت بالفتيح ما حيدتش الخيط والبنات، ومشيت درت les mèches. باقي هذيك الساعة ما عرفت يلاه عندي 22 يوم ولا شنو. ومشيت درت les mèches البنات، صافي. ومن تما لحت الفولار مع ولدت انا في شهر 7، صافي البنات. من تما لحت الفولار اللي كنت زعما كانت الوالدة الله يذكرها بخير، الله يشافيها، كتقول لي لا ضروري خصك ديري الزيف، ضروري خصك ديري الزيف. انا قلت صافي، 22 يوم راه كافيه، وصافي الغزالات ديالي. حيدت الفولار ومن تما ضربني البرد تحت راسي. دابا هذاك الشيء البنات علاش عندي الشقيقه، كنداوي على الشقيقة البنات، ماشي كنداوي عليها، كناخذ هذيك calmant، كناخذ واحد الدواء راه كنت شاركته معكم déjà. المهم الغزالات ديالي، هنا راه فتنا المركب الكيماوي OCP، راك شفتوني دزنا من حداه وصافي، وجايين البنات في الطريق ديال الصويريه. غادي ندخلو دابا، دخلنا على طريق الفابريكات البنات باش غادي نمشيو ان شاء الله الكورنيش. قال لنا ايوب غنديكم شوية الكورنيش، جلسوا تماك مع لوسي. قلت لكم البنات مع لوسي اصلا كان معنا وكيخدم مع 3:30، 3:30، 3 مرة، 4 ديال الصباح، كل مرة ما عادش كيتصلوا به. هو هادشي اللي كان خاصنا نضربو دغيا دويره ونرجعو. ها انتو البنات هنايا راه وصلنا طريق الفابريكات وصافي البنات. عرفتي كان واحد البرد قاصح البنات، وصافي كي قلت لكم غنمشيو للكورنيش نجلسو واحد شويه. ضربنا البرد، عرفتي شحال ما خرجنا البنات. فاش خرجت نهار الحد ما خرجت، ما جلست حتى بلاصة وما كليت حتى بلاصة المهم ما جلسنا في حتى شي بلاصة البنات، كنا مبرزطين مع الكتوبه وداك الشيء. صافي كي قلت لكم البنات تبرزطنا مع الكتوبه، الادوات، المحفظة هذه. شرينا المحفظة من الزاوية وجينا شرينا من سوق النساء، وجينا شرينا الكتوبه من المدينة والادوات من سوق العفاريت. تبرزيطه البنات. وكتاب اخر مشيت ليه تاع العزيب الدرعي، وصافي. هادشي اللي كاين الغزالات ديالي، داكشي علاش خرجنا البنات اليوم، وصافي مني استغلينا الوقت وصافي. هو هادشي اللي كاين الغزالات ديالي، تبعوا الفيديو حتى الاخر. البنات هنايا جينا درنا دويره في الكورنيش، جلسنا شويه، صافي غادي نمشيو ان شاء الله للدار. دابا خليكم معايا، باقي الناس مريحين البنات، غير لوسي حتى شي خدم مع 3 ديال الصباح، 3:30 غنمشيو ان شاء الله دابا. المهم الغزالات ديالي هنا صافي راجعين للدار مع شراكين هنايا كنغني انا، هنا طالعين مع شراكين كنغني والبنات هنايا وناشطين. ايوا صافي الغزالات، واخا جينا مدقدقين، عرفتي بحال ما عرفت شنو كنا كنديرو. ايوا صافي الغزالات ديالي، فعلا كان عندي النهار مشارجي، راكم عارفين مع المدرسة وداك الشيء. جاب الله ولدي ما قاريش في العشية وما قاريش الغد ليه ما قاريش في الصباح، داكشي علاش صافي خرجنا. ماكو كان اسلام قاري الصباح ما غاديش نخرج، حيت ما يمكنش نخرجو ما نجيبيه حتى 12 ولا 12:30، هذيك الوقيته خاصو يكون تعشى ونعس البنات. المهم هادشي اللي كاين، نتمنى دعيو معايا البنات الله يسر ليا ويسر امري باش نكمل البني ان شاء الله وندير ليهم بيوتا ديالهم، حيت البنات كنتكرفصوا في هذا، في زعما هما اللي كتكرفصوا مع التلفازه. بعض المرات كتبقى شاعله وداك الشيء، كتوصل مثلا 11:30 ولا 11 كتبقى التلفازه شاعله، ما كيبغوش ينعسوا ليا البنات، كنضطر انني نطفيها ونتفرج في تليفوني وصافي. الغزالات ديالي حتى انا ولافت السهير، شكون اللي بحالي البنات مولفه السهير؟ عرفتي البنات انا راه كنعس حتى 4:30، 5، بعض المرات البنات راه حتى 7 اللي كنعس، 7 اللي كنعس الا ما كان مني ما كانش قرايه. ولكن الحمد لله من ولات القراية ولا سبحان الله العظيم البنات 2 كيجيني النعاس، حتى الا تعطلت 2 كنعس، الا فاش مونطيت الفيديو اللي قبل هذا بقيت حتى 5. علاش؟ على حسب المونتاج البنات. ما دابا هذا الفيديو كنمونطي لكم من دابا راه جوج وتولو تاع النهار باش ما نسهرش البنات في الليل، الحمد لله. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. هنا كنت انا ولوسي مشى يتسخر الحانوت وغادي يجي، صافي وغادي نمشيو للدار. سامحوا لي البنات كثرت عليكم الهضرة في هذا الفيديو، ولكن غير بغيتكم تعيشوا معايا الاجواء ديال هذا النهار كامل وصافي، ما بغيت نحيد حتى شي مقطع وداكشي. شو امورا اش كدير؟ هانتو كنشوف فيه. المهم الغزالات ديالي، كي قلت لكم البنات ولادي تيتكرفصوا بحال هكا في النعاس البنات، كي قلت لكم وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي خلى ايوب قال لي ان شاء الله سبحانه ربي سبحانه وتعالى غادي نكمل ان شاء الله بداكشي اللي قدرت عليه. وكل مرة البنات ندير حاجه، وكل مرة ندير حاجة ان شاء الله. واخا حيت غندير كوزينه الفوق، الكوزينة هي اللي كدير البنات الفلوس بزاف، كدير الفلوس بزاف. دوك بحال الفران encastré وداكشي، خاصك ضروري تشري كلشي، تصايبي البلاكارات. خاصني ثاني نصايب بلاكارات ديال البيوتات النعاس وهذا. المهم البنات، غادي ندير داكشي، غادي نبدا ونشوف ان شاء الله فين غنوصل الا بغى ربي سبحانه وتعالى. المهم البنات، دعواتكم معايا، اللي شاف هذا الفيديو يدعي معايا، الله يسر ليه والله يسر ليا حتى انا. هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. المهم هنا راجعين الدار البنات، ما طولت عليكم في هذا الفيديو. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات ديالي، كنتمنى الفيديو يعجبكم. ما تنساونيش من لايكاتكم ومن تعاليقكم ومن دعمكم. اكيد راه دعمكم كيحفزني وتعاليقكم كتحفزني، كنجاوب كاع les commentaires البنات. شكرا لكم بزاف، تبعوا الفيديو. المهم الغزالات ديالي، حنا جينا للدار، عرفتي جينا مدقدقين، دابا راه 12 ربع صافي الغزالات ديالي. دابا خاصني نعطيهم يتعشاو وليداتي ونعسهم. اسلام قاري غدا البنات حتى 1:30، ولكن خاصو ينعس بكري حيت مشي يولف ليا البنات ينعس بكري. المهم صافي، واخا البنات دابا راه تعطل الحال ولكن ماشي مشكل. المهم البنات، نتمنى الفيديو ديالي ما يعجبكم، ما تنساونيش من لايكاتكم ومن دعمكم، وبسلامه عليكم الغزالات ديالي حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.